السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إخواني أخواتي، مرحبا بكم في فيديو جديد كونسيرنون لي سونتر دابيل. ودائما في إطار القصص اللي تيوقعوا لي سونتر دابيل. الدومين ديال لي سونتر دابيل لا يخلو من طرائف كوموندي. تيوقعوا بزاف لي زيستواغ، بزاف ديال المسائل، بارفوا دي زيستواغ اللي تيكونوا مفرحين، بارفوا دي زيستواغ اللي تيكونوا ماشي مفرحين، يعني malheureusement triste, des histoires tristes. Donc aujourd'hui, ouais, je vais vous raconter une histoire qui est vraiment drôle et qui concerne la pause. كما كتعرفوا لا بوز ليميتي في لي سونتر دابيل، تتلقى ساعة، ساعة ونص، ساعتين الا ربع ديال لا بوز مقسمين. كاينة بوز تواليت، بوز لانش، بوز ديج، بوز ديال بتي داج 15 مينوت 15 مينوت. دونك الوقت محدود، ولكن كاين دي زاجون اللي كيديروا دي مانيبيولاسيون، كيديروا واحد شي مسائل بوغ دريبلي، بوغ باش يراوغوا، باش ياخدوا كثر من الوقت ديال البوز، ياخدوا واحد الوقت كثير ديال لابوز. دونك اليوم واحد القصه طريفه كانت وقعت، je vais vous la raconter aujourd'hui inchallah. Donc restez à l'écoute s'il vous plaît. دونك واحد النهار واحد الكونسيي بلوتو كان الله يعفو عليه كيكمي بزاف. دونك اشاك فوا خصو يخرج يبوست، اشاك فوا في اون جورني الا ما خرجش كيخرج واحد اون فانتين دو فوا باش يكمي. دونك 10 مينوت 15 مينوت 30 اون اور. وكما كتعرفوا بارفوا يا دي سي ار ام اللي كيكونوا فيهم دي فاي. دونك و جو مو سوي دي واحد النهار قلت راه نحضيه ونوطيلو كاع لي بوز فوقاش خرج فوقاش دخل باش نحسب الطوطال. دونك حسبت واحد المره لقيت شي ساعتين و15 دقيقه د البوز. الوغ هي خصها تكون ساعه ونص، ساعه و45 دقيقه ماكسيموم. دونك عنده شي ساعه الا ربع زايده اون بلوس. و pourtant que je fais le tour parfois كندوز بحدا البوزيسيون ديالو فاش يكون هو بوز، كان جو جيت ان كو داي سور ليكرون ديالو، تلقى بان ايفيكتيفمون راه اون بوز، مكاليفيا بوز. كنرجع للسي ار ام لوتي اللي خدامين به، كنشوف تلقى ما كاينش بوز. وهي اللي واش السي ار ام اللي حماق ولا شنو اكزاكتومون. جي ريان كومبري في داك لو مومون. عاوتاني لو لوندومان la même chose. Il prend plus de temps de pause. Donc تنلقى بان كندوز حدا البوزيسيون تلقاه مكاليفيي بوز، كاينه لا بوز مكاليفيي بوز لانش، بوز ديج، بوز انسي دو سويت، بليزيور بوز، ولكن في السيستم راه ما طالعش. دونك حتى واحد النهار مشيت للبوزيسيون ديالو وكنقلب. دونك شنو كان تيدير هاد الكونسيي هذا؟ il m'a fait rire في لا ريالي اون رياليتي. لقيتو انه راه ما ملوغيش في لوتي، ني با لوغي، il se délogue carrément. وشنو داير كابتور اكرون لا بوز. فاش تكون داير بوز دار لا كابتور ديكرون. دونك اشاك فوا تيتسالى الوقت د لا بوز، شنو تيدير؟ تيديلوغا كاريمون من لوتي وتيحط ديك لا كابتور اكرون كامله اون بلان اكرون، تيحطها تيبان لك بحال راه داير بوز. دونك سيتي فريمون درول. دونك فاش لقينا هاد القضيه هادي عيطنا له، اجي علاش دير هاد القضيه؟ قالك اودي انا ديك الوقت اللي كتعطيونا لابوز ما قادنيش، وهادي وهادي. اي بورتون نو اون فليكسيبل، باش كنشوفو لاجون il a fourni plus d'efforts، و surtout s'ils vont beaucoup عندو تيبيع بزاف. دونك اون فليكسيبل، اون سوبل. تجي تيقول لك عطيني شي بوز سوبليمونتير كنعطيوها له، راه كنا دي زيتر هيومان وراه ابن متيريا. سورتو اللي باع 4 5 6 لي فونت 7 في النهار، من حقو ياخد شي بتيت بوز سوبليمونتير باسكو il a fourni plus d'efforts. او بلا شي واحد اللي كيفورني بلوس ديفور وما بايعش، كيتيبويزا مورالمون بسيشيكمون اي حاجه. دونك فاش تيجي بحال هاد لاجون اللي ما بايعش وكتشوفو تقاتل باش يبيع، كتعطيه شي بوز سوبليمونتير، يا با دو مال. ولكن بور فير لي شوز دو تيل مانيير، ça nous a fait vraiment rire. المهم l'agent on l'a pas impacté
ما خدينا معاه حتى شي سونكسيون ولا شي حاجة. اون اوفير ديسبري. ومن بعد ما ولاش عاود دارها ولا كيطلب دي بوست سوبليمونتير اللي ولينا كنأكورديوهم له، بارفوا ما كنأكورديوش على حساب لا برود وعلى حساب بزاف د الحوايج. دونك faites très attention. راه كاين ان كونترول derrière s'il vous plaît. Ne croyez pas que بان لي شوز راهما مسائل راها في الدانية. لا، راه كاين ان كونترول. دونك c'est pour ça كنديرو parfois la casquette manager, parfois la casquette coach, parfois la casquette ديال superviseur. في هاد الحالة درنا لا كاسكيت ديال superviseur، ولقينا بان هاد السيد تيديلوغا كاريمون من لوتي وكيخلي غير كابتور d'écran. Donc, c'était une des histoires les عشناهم في centre d'appel. Il y en a d'autres, il y a plein d'autres, bien évidemment, que je vais vous raconter, Inch'Allah, dans les prochaines vidéos. Sur ce, je vous remercie. Je vous souhaite de passer une agréable journée. Prenez soin de vous et de vos proches. N'oubliez pas de cliquer sur j'aime, s'il vous plaît, de partager. Si il a quelque chose de المحتوى كيعجبكم partagez وعلاش لا. والناس اللي ما دايرينش abonner, je vous invite à faire abonner s'il vous plaît. Donc, ciao ciao.